مرحبا بكم أعزائي، شخباركم؟ عساكم طيبين. اليوم جايبة لكم قضية ما حد رح يقدر يستوعب أحداثها من وحشيتها، ورح تتساءلون هل معقولة إن في ناس لهذه اللحظة عندهم حقد وكراهية في قلوبهم تخليهم يرتكبون جريمة بقمة البشاعة والوحشية علشان سبب تافه؟ معقولة الإنسان يقدر إنه يحرم أعز وأقرب الناس له من الحياة؟ إيه نعم معقولة، لأن الإنسان اللي تنتزع منه مشاعر الإنسانية والرحمة يقدر إنه يرتكب أي عمل بدون تأنيب ضمير أو الخوف من رب العالمين ومن العقاب. وقضايا القتل والمجازر اللي قاعدة تصير بهذه الفترة تراها على أتفه الأسباب، والمفروض كل شخص فينا يتعظ من القصص اللي قاعد يسمعها ويبتعد عن مشاعر الحقد والغضب والكراهية، ويملي حياته بمشاعر الفرح والبهجة والطاقة الإيجابية، وأهم شيء ذكر رب العالمين. فخلونا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، وتعالوا أخبركم عن قصتنا الحزينة. في منطقة جميلة داخل الغابات المغطاة بأشجار الصنوبر التي تقع بين مدينتي إيموري وألبا في شرق ولاية تكساس الأمريكية، كانت تسكنها عائلة لطيفة ومحافظة جدا. وهذه العائلة مكونة من أب واسمه تيري كافي وعمره 41 سنة، والأم اسمها بيني كافي وعمرها 37 سنة، وأولادهم الاثنين اللي اسمهم ماثيو وعمره 13 سنة، وتايلر وعمره 8 سنوات، وبنتهم المراهقة اللي اسمها إيرين وعمرها 16 سنة. هذه العائلة البسيطة كانت جدا محبوبة من المجتمع، لأنهم كانوا منخرطين بشكل كبير بكنيستهم المحلية اللي اسمها كنيسة ميراكل فيث بابتست. كانوا دائما يساعدون أهل المنطقة، فالأب تيري كان دائما يقدم الرعاية الصحية بالمنازل، وبنفس الوقت كان هو القصيص بالكنيسة، وزوجته بيني كانت تعزف على البيانو بالكنيسة. أما الأولاد ماثيو وتايلر فكانوا يعزفون على الجيتار والهارمونيكا، وبنتهم إيرين كانت المنشدة بالكنيسة. كانوا العائلة النموذجية. ولكن أحوال إيرين تغيرت لما تعرفت على شاب بمطعم سونيك للوجبات السريعة اللي كانت تشتغل فيه، واسم هذا الشاب تشارلي ويلكنسون وعمره 18 سنة. تشارلي حب إيرين بسرعة وقدم لها خاتم زواج كان يخص جدته كوعد إنه يبغي يرتبط معاها ويتزوجها بالمستقبل. ومن كثر ما كان تشارلي مأثر على إيرين خلاها تغيب عن المدرسة أيام كثيرة، وصارت ما تروح للكنيسة وما تحترم أبوها وأمها ولا تسمع كلامهم. شخصية البنت اتغيرت 180 درجة، وهذا التغيير سبب خوف للأب، فقرر هو والأم إنهم يبحثون عن معلومات عن هذا الشاب اللي اسمه تشارلي، ولكنهم انصدموا من المعلومات اللي حصلوها عليه، لأن تشارلي كان يتكلم بمواقع التواصل الاجتماعي عن أمور تخص الجنس، كان يشجع الأطفال والمراهقين على تعاطي المشروبات الكحولية، وكان عنده أمور غير أخلاقية كثيرة. فاتفق الأب تيري مع زوجته اللي هي بيني إنهم يتكلمون مع بنتهم إيرين ويجبرونها إنها تقطع علاقتها كليا مع هذا تشارلي، وبالذات لأنهم عائلة محافظة وما يبغون أطفالهم إنهم يمشون بالطريق الغلط. فلما قعدوا مع بنتهم وقالوا لها إنها تقطع علاقتها مع تشارلي، إيرين عصبت ورفضت وما سمعت كلامهم. ولما راحت على المدرسة قعدت مع أصدقائها وقالت لهم إنها تبغي تذبح أبوها وأمها علشان تحافظ على علاقتها مع تشارلي، وفعلا قعدت تخطط إنها تتخلص من أهلها. فبتاريخ 1 لشهر 3 سنة 2008 صديق إيرين اللي اسمه تشارلي ويلكنسون ومعاه صديقة اللي اسمه تشارلز ويد واللي يكون عمره 20 سنة اقتحموا بيت عائلة إيرين بآخر الليل وهم نايمين،
وقالوا لإيرين تروح تقعد تنتظرهم بسيارتهم اللي واقفة برا البيت مع صديقتهم بابي جونسون واللي عمرها 18 سنة، لينهم يخلصون مهمتهم وهي قتل أهل إيرين كلهم. أنتم ملاحظين إن كل المشتركين بالجريمة أعمارهم أكبر عن عمر إيرين؟ وهذه نقطة لازم تركزون عليها. فأول ما طلعت إيرين من البيت وراحت قعدت بالسيارة تنتظرهم، تشارلي وتشارلز راحوا لغرفة الأب والأم وأطلقوا عليهم النار بالمسدس اللي كان معاهم. الأم بيني تم إطلاق النار عليها مرات كثيرة، ولكن ما اكتفوا الشباب، راحوا وطعنوها بسيف ساموراي كان معاهم برقبتها، وكانوا على وشك إنهم يقطعون راسها. وبهاي اللحظة ابنهم اللي اسمه ماثيو طلع من غرفته علشان يشوف شو اللي قاعد يصير، ولكن الشباب أطلقوا عليه النار براسه وعلى طول توفى. وبعدين تشارلز قال لتشارلي خل نقتل ابنهم تايلر اللي هو أصغر واحد علشان ما نترك أي شهود. فقاموا دوروا عليه ولقوه مسكين متخبي بالخزانة، فسحبوه لبرا وقاموا يتناوبون عليه بطعنه بالسيف لين توفى. واللي يقهر أكثر إن الأب تيري كان يسمع كل شيء يصير، ولكن ما كان قادر إنه ينقذ ابنه لأنه هو بنفسه انصاب ب11 طلقة بجسمه وواحدة بوجهه وفقد الوعي. وبعدين هذول المجرمين صبوا بترول بالبيت وحرقوه، والأب تيري أول ما استعاد وعيه شاف إن بيته قاعد يحترق، فقدر إنه يستجمع قوة ويزحف للحمام ويطلع من شباك الحمام لبرا البيت، وبعدين يزحف لمدة ساعة كاملة لبيت جارهم اللي اسمه توني غاستون اللي اتصل بالشرطة. 911, what's the address of your emergency? This is Tommy Gaston. I've got a man that's been shot out here at my house. Okay, so he's been shot? Yes. What's your address? 2320. Wait a minute. Hang on. It's 2063 County Road 2320. Okay, so you're in Alva? The complaint says he's got a victim in his house that's been shot. Alright, so I have a few questions that I need to ask you, okay? We're going to get you an ambulance. I need you to stay on the line with me, okay? Are you with the patient now? Yes. How old is he? He's 41. Is he conscious? Yes. And is he breathing? Yes. Okay. Sir? Yes. Okay, I'm sorry. When did this happen? I don't know, just a little bit ago. And we've also got a house on fire out here. And the house is on fire? Is the person who shot him still nearby, sir? Yes, he's right here at me. You shot him? No, I didn't. I don't know any more details. I've got to hang up and help him. Sir, I have to ask you these questions. Okay, they're en route. Is there any serious bleeding? Yes, he's bleeding. Okay, is he completely awake? Yes, he's awake. Okay, what part of the body was injured? I don't know, but I've got to go. Sir, I need to know where he was shot. Do what? I need to know where he was shot at. I don't know. He's right there and you don't know where he was shot? Yes. Where's he bleeding? He's bloody all over. He's bloody all over? Yes. Okay, do you know what he was shot with? No. Is there more than one wound? I don't know. Alright, sir, I need you to look and check Helen. so we can help him, okay? Helen, give him a towel. تم إدخال الأب تيري إلى وحدة العناية المركزة اللي موجودة في عيادة شرق تكساس الطبية، وبعد 3 ساعات من وقوع الجريمة تم إلقاء القبض على تشارلز وتشارلي وصديقتهم بابي. وبعد فترة بسيطة تم إلقاء القبض أيضا على إيرين اللي كانت متخبية ببيت أخو تشارلز الكبير، لأن الشرطة اشتبهت فيها، ولكن تم إطلاق سراحها لعدم وجود أدلة كافية. وبعد ما قامت الشرطة بالتحقيق مع المجرمين الثلاثة قالوا إن إيرين هي اللي كانت وراء هذه الجريمة وهي اللي خططت لها، ووعدتهم تعطيهم $2000 بعد تنفيذ المهمة اللي كانت موجودة بصندوق الأمانات في بيت أهلها. فباليوم الثاني ألقت الشرطة القبض على إيرين وهي بطريقها رايحة للعيادة علشان تزور أبوها،
الحمد لله إنها ما وصلت له، شكلها كانت ناوية تخلص عليه بالمستشفى. خلونا الحين نتكلم عن حياة إيرين وكيف كانت عايشة علشان نعرف ليش فكرت إنها تقتل عائلتها. الأب والأم تيري وبيني كانوا أشخاص محافظين جدا، وحمايتهم لبنتهم كانت مفرطة لدرجة إنهم ما كانوا راضين إنها تدخل لمدرسة نفسها نفس غيرها، وكانوا يدرسونها بالبيت وهي من عمرها 13 سنة. ولما انتقلوا ويعيشون بالمنطقة الجديدة قرروا إنهم يسجلون بنتهم وأولادهم بالمدرسة الحكومية اللي موجودة بالمقاطعة. وبعد أشهر قليلة أبو إيرين سمع إن في بنت معجبة ببنته وباستها بالقاعة، فقرر إنه يطلع كل أولاده من المدرسة، والأم صارت تدرسهم بالبيت، ودراستهم كانت عبارة عن منهج دراسي قائم على كتاب الإنجيل فقط. وفكروا الأب والأم إن تدريس إيرين بالبيت راح يساعد بعلاجها من مرض اسمه اضطراب نقص الانتباه، اللي خلاها متأخرة عن استيعاب المنهج الدراسي، وإنها تتخرج مع زميلاتها بالصف. حياة العائلة كانت كلها يا بالبيت يا بالكنيسة. فلما صار عمر إيرين 16 سنة اشتغلت بمطعم سونيك للوجبات السريعة، وصار عندها رخصة قيادة، وأبوها عطاها سيارة علشان تقدر تروح وترجع فيها. وزملاء إيرين بالمطعم كانوا يقولون إن إيرين كانت تتصرف وكأنها ولأول مرة تشوف العالم، لأن مثل ما قلنا أهلها كانوا جدا محافظين، وهذه ثاني نقطة لازم نركز عليها. وكانت علاقة إيرين مع تشارلي مراقبة من أهلها، فكانوا ما يخلونها تطلع مع تشارلي لحالها، وكان وقت رجوعها اللي هو الكرفيو الساعة 9 بالليل. غلطة الأب والأم إن كانوا وايد ضاغطين على بنتهم، وبشهر 12 لسنة 2007 إيرين ترجت أبوها وأمها إنها ترجع للمدرسة علشان تكون مع حبيبها تشارلي، وأهلها وافقوا. وبعدها بفترة تشارلي قدم خاتم الزواج لإيرين، بس لما أهل إيرين شافوا إن بنتهم لابسة هذا الخاتم طار عقلهم، وراح الأب تيري لتشارلي وبهدله وقال له مستحيل تاخذ بنتي، أنت مستوعب إن عمرها 16 سنة فقط؟ ومن بعدها منعوا بنتهم إنها تشوف حبيبها تشارلي برا البيت، ولكن سمحوا لتشارلي إنه يزورها فقط مرة واحدة ببيتهم وتحت مراقبتهم. ومرة من المرات إيرين اشتكت لخالتها عن وضعها مع أمها وأبوها بالبيت، وقالت لها إن هي تبغي تهرب مع حبيبها تشارلي، فخالتها قامت وخبرت أمها، وأمها عصبت عليها وراحت صفعتها كف. وإيرين على طول اتصلت على تشارلي وقعدت تبكي وتشتكي له اللي صار. ومرة من المرات الأم بيني سمعت بنتها إيرين وهي تتكلم مع تشارلي على التليفون بوقت متأخر بالليل، فأخذت منها التليفون ومفتاح سيارتها، وحتى حرموها إنها تروح للمدرسة لمدة أسابيع، يعني قطعوها نهائيا عن العالم. وهذه النقطة الثالثة اللي لازم نركز عليها. ولما قدرت ترجع للمدرسة قالت لتشارلي إن ما في حل غير إنهم يذبحون أبوها وأمها. وعلى كلام طلاب المدرسة للمحققين إيرين كانت معلقة تشارلي فيها، وكانت تتحكم فيه لدرجة إن لو طلبت منه يسوي أي شيء هو كان راح يسويه وبدون أي تردد. كان نفس الخاتم بإصبعها، لأنه فعلا كان يحبها من كل قلبه. والحين خلونا نشوف ضباط الشرطة والجيران شو قالوا عن هذه الجريمة. رئيس الشرطة واللي اسمه كيرت فيشر قال إن أفراد مسرح الجريمة ما قدروا يحددون سبب الوفاة، هل كان من طلقات المسدس أو من سيف الساموراي أو من الحريق، لأن الجثث كانت متفحمة على الآخر، وكان من الصعب جدا معرفة سبب الوفاة، لذلك طلبوا إنهم يقومون بتشريح الجثث لمعرفة سبب الموت. أحد أصدقاء العائلة واللي اسمه كارل جونسون قال إن ساق سيارته لموقع الجريمة، وكانت النيران ما زالت مشتعلة بالبيت، كان من الصعب جدا إخماد هذا الحريق. أما واحد من الجيران واللي اسمه هارولد ريد قال إنه يعيش بالقرب من هذه العائلة على مسافة 1.5 كيلو،
ولما سمع صوت طلقات النار على الساعة 4 الفجر كان على باله إن هذا صوت الرعد أو البرق، وأضاف على كلامه إنهم ما يسمعون نهائياً إن في أي جريمة تصير بمنطقتهم، وهو نهائياً ما يقفل باب بيته من الأمان اللي موجود. وإدارة الإطفاء التطوعية اللي موجودة بالمنطقة قالوا إنهم أخذوا وقت طويل جداً لإخماد هذا الحريق. ولما واحد من الإطفائيين شاف جثث الأولاد الصغار متفحمة على الآخر ما قدر يتحمل المشهد وطاح على ركبه وظل يبكي ويدعي. الضابط المناوب بوقت الجريمة واللي اسمه تشارلز ديكرسون لما استلم البلاغ ما كان عارف أي بيت صار فيه الجريمة، فظل يسوق سيارة الشرطة مالته داخل الغابات لين لمح ضوء مشع برتقالي من بعيد، ولما قرب لهذا الضوء شاف إن في بيت قاعد يحترق بالكامل، وبعدين عرف إن هذا بيت عائلة كافي، فعلى طول طلب فرقة الإطفاء والإسعاف وكمل على بيت تومي غاستون اللي اتصل على الشرطة. وأول ما وصل عنده شاف الأب تيري، وتيري قال للضابط إن أنا عائلتي كلهم ماتوا وأخاف أنا بعد أموت من إصاباتي، ولكن الله مدني بالقوة علشان أظل عايش علشان أخبركم منو كان المجرم. وبعدها بلحظات وصل المحقق بالقضية اللي اسمه ريتشارد آلمون وسيارة الإسعاف، وقالهم الأب تيري منو كان القاتل. والمحقق اتصل على رئيس الشرطة اللي اسمه كيرت فيشر، وعلى طول كيرت عرف وين يروح علشان الشرطة تلقي القبض على المجرمين. بالمدن الصغيرة بأمريكا اللي تكون برا الولايات نسبة الناس اللي تعيش فيها قليلة جدا، فتلاقون الكل يتعارفون وكل واحد يعرف بيت الثاني. أما بالنسبة للتحقيق مع المتهمين فكلهم قالوا إن إيرين هي العقل المدبر للخطة، وإيرين لما حققوا معاها قالت إن الجماعة خطفوها وخدروها وقتلوا أهلها وحرقوا بيتها. طبعا الشرطة ما اقتنعت بكلام إيرين لأن الأدلة كلها كانت ضدها، ولأن في عدة أشخاص من معارفها ومن ضمنهم حبيبها القديم اللي اسمه مايكل واشرن قالوا للشرطة إن إيرين كانت من زمان تخطط إنها تقتل عائلتها. Aaron and I met when we were about 16 years old at a church camp. Aaron got along with everybody. Aaron's parents, Penny and Terry, were very strict. Aaron used to sneak around and disobey her parents. I did not see any troubling signs in Aaron. One day I said, "How are you and your parents doing?" And she said, "I just wish they were dead." A few weeks later, Aaron asked me if I would murder her whole family and burn the house down, and I told her no. I thought, "You crazy bitch." I told her to get the hell out of my house. Aaron and I never spoke again after the last conversation. Never thought Aaron would actually have her family killed. تشارلي اللي هو حبيب إيرين قال للمحققين إن إيرين قبل الجريمة بيوم اتصلت عليه تقول له إنها معصبة كثير من أهلها وتبغي منه إنه يذبحهم، وتشارلي حاول كثير إنه يقنع إيرين إنهم يهربون، ولكن هي رفضت وأصرت إنه يقتلهم. ولما المحقق سأل تشارلي ليش ارتكبت هذه الجريمة قال له تشارلي إن أنا التحقت بالجيش عشان أسوي أي شيء بدون ما أفكر وما أحس بشعور بالذنب، وقتلي لأهل إيرين لأني كنت مقتنع أني واقع بالحب. وبعد قال إنه هو طالع من البيت أخذ معاه شنطة سفر تخص إيرين كانت حاطة فيها ملابسها وأغراضها الشخصية، ولما وصل للسيارة شاف إيرين فرحانة وابتسمت له وقالت له أنا جدا سعيدة لأن نفذنا الخطة. وبعدين طلعوا كلهم بالسيارة وراحوا لبيت أخو تشارلز الكبير، وآخر شيء قال للمحقق إنه يتمنى إن الله يغفر له ذنبه. أما تشارلز ويد اللي هو صديق تشارلي واللي كان مشترك معاه بالجريمة قال للمحققين إن تشارلي كلمه وقال له ساعدني علشان أقتل أهل إيرين، بس تشارلز بالبداية كان رافض الفكرة، بس لما تشارلي قال له إن إيرين وعدتنهم بمبلغ $2000 على طول وافق لأنه كان محتاج للفلوس.
وقال بعد للمحققين إنه أبداً ما يحس بالندم إن قتل هذيل الأولاد الاثنين، وعطاهم التفاصيل عن كيفية قتل العائلة. وبعد ذكر إن إيرين كانت بالسيارة طايرة من الفرحة. أما المتهمة الثالثة بالقضية اللي اسمها بوبي جونسون، كانت هي اللي تسوق السيارة، وقالت للمحققين إنها ما كانت تعرف عن الخطة، ولكن هي كانت معاهم لأنها كانت حابة إنها تظل مع حبيبها تشارلز، وأصلاً انصدمت لما شافت إن بيت أهل إيرين قاعد يحترق. وبس قالوا لها المحققين إن الشباب خلاص اعترفوا بكل شيء، انهارت على طول واعترفت إنها كانت تعرف عن الخطة. وبالنسبة لإيرين فسووا لها فحص السموم علشان يتأكدون من قصتها، هل فعلا انخطفت وتم تخديرها ولا لا، وطلعت النتيجة سلبية. وحتى الشرطة شافت إن ملابسها ما كان عليها ريحة دخان، ولا كان أصلا يبين عليها أي أعراض من استنشاق الدخان، فهني تأكدوا إنها كانت تكذب. وتم وضع المتهمين الأربعة كلهم بالتوقيف لإكمال إجراءات التحقيق. وبعد عدة أيام الأب تيري طلع من العيادة الطبية وراح قعد عند أخته اللي ساكنة بمدينة ليونارد، ولكن كان يحس بألم فظيع ومقهور من اللي صار معاه، لأنه خسر أفراد عائلته كلهم وخسر بيته وما تملأ أي شيء. فقرر إنه يرجع لموقع مسرح الجريمة وينهي حياته. يقول إنه كان يبغي إنه يموت بنفس المكان اللي ماتوا فيه عائلته، ولكن وبفضل الله رجع الأب تيري عن قراره وقال لا، ما رح أنتحر، رح أقوي شخصيتي وأصبر، لأن الله ما خلاني أعيش إلا لسبب. وبعد ما تعافى كليا رجع لموقع مسرح الجريمة، لأنه حس إن جروحه ما رح تنشفي إلا لو قعد هناك. وفعلا قعد فترة 4 شهور بالموقع، واشترى له مسدس وظل قاعد بس يفكر ويدعي. وبعدين قرر إنه يزور بنته اللي موجودة بالسجن علشان يسمع طرفها من القصة. وإيرين الخبيثة قدرت إنها تلعب براس أبوها وقالت له إنها مظلومة، لدرجة إنه صدقها وصدق كل أكاذيبها. ولما الناس كانت تسأله كيف قدرت إنك تصدقها وتسامحها، قال لهم إن ديننا علمنا إن نسامح ونغفر للناس أخطائها، وهاي بنتي من لحمي ودمي، والإنسان اللي يسامح رح يرتاح بالدنيا. بجلسات المحكمة قالت وكيلة النيابة اللي اسمها ليسا تانر إنها شافت قضايا أقبح عن هذه القضية، بس لما جمعت كل الأدلة اكتشفت إن هذه القضية كانت من أكثر القضايا الوحشية اللي شافتها بحياتها المهنية كلها. أهل إيرين كانوا جدا مسالمين، ولا عمرهم ضروا أي إنسان، وعمرهم ما مدوا إيدهم على أطفالهم ولا ضروهم بأي شكل من الأشكال. والشباب المتهمين ما كانوا تحت تأثير المشروبات الكحولية ولا المواد المخدرة علشان يرتكبون هذه الجريمة الوحشية. وإيرين ما كان عندها دافع قوي علشان يخليها تنهي حياة أهلها بكل بساطة. وسجل المكالمات كان أقوى دليل علشان يدين إيرين. حاولت وكيلة النيابة إنها تقنع الأب تيري إن بنت إيرين وراء هذه المجزرة، لأنها كانت تبغيها تتحاكم كشخص بالغ وليس قاصر عشان الحكم يكون مشدد. والأب اقتنع بالنهاية إن بنته وراء كل شيء، ولكن ظل يزورها ويدعمها بالمحكمة، وما وقف عن حبها ولا لحظة، مع أنها والله ما تستاهل. المهم تم الحكم على المتهمين تشارلي ويلكنسون وتشارلز ويد وإيرين كافي بالإعدام، والمتهمة بوبي جونسون بالسجن لمدة 40 سنة مع الموافقة بتقديم طلب الإفراج المشروط بعد ما تكمل 20 سنة من محكوميتها. ولكن الأب تيري ما رضى بالحكم وكتب رسالة لمكتب المدعي العام، وكان يقول له فيها: قلبي يخبرني بأنه هنالك ما يكفي من الوفيات، أريد لهم في هذه الحياة أن يحصلوا على فرصة للندم،
أو الوصول إلى مكان التوبة عما فعلوه. قتلهم لن يعيد لي عائلتي. فوافق مكتب المدعي العام بإلغاء عقوبة الإعدام عنهم والحكم عليهم بالسجن مدى الحياة بدون الحق بطلب الإفراج المشروط. بوحدة من جلسات المحكمة الأب تيري وجه كلامه لتشارلي وتشارلز وقال لهم: مع الوقت لقد أراني الله معنى التسامح. تشارلي، أنا أقول لك اليوم أنني مسامحك، ليس من أجلك وإنما من أجلي، لأنني أرفض أن أصبح رجلا عجوزا مريرا. إذا كنت أريد الشفاء والمضي قدما فيجب أن أجد بعض المغفرة في قلبي، وكان هذا أصعب شيء اضطررت إلى القيام به على الإطلاق، لأنك أخذت الكثير مني. الأب تيري يعيش الآن بالقرب من المقبرة اللي تم دفن زوجته وأولاده فيها، ويمارس وظيفته كقصيص بالكنيسة، ويزور الكنائس المجاورة، ويستخدم قصته لإعطاء درس عن التسامح والمغفرة. بعد ما سمعنا أحداث هذه القصة، أكيد جاكم الفضول تعرفون شو هو السبب اللي أدى إلى وقوع هذه المجزرة. والسبب هو إن البنت كانت بعدها بفترة المراهقة، وهذه الفترة جدا حرجة، وتعتبر من أصعب الفترات اللي يمر فيها الإنسان خلال مراحل نموه، وأيضا تكون صعبة على الأهل لأنهم راح يواجهون تحديات مع أطفالهم المراهقين، لأنهم يكونون مندفعين بالحياة حتى يكونون هويتهم وشخصياتهم، فيحتاجون إلى الشعور بالاستقلالية، وهذا الشيء يضع الأهل في حالة خوف على أطفالهم من ارتكاب الأخطاء، وخاصة إذا كانوا يعيشون بمجتمع محافظ. أهل إيرين كانوا جدا محافظين، وكانوا دائما يوجهونها إلى الدين بعيدا عن التربية الأخرى اللي هي تربية الأهل الاعتيادية وتربية المدرسة والمجتمع كذلك. وهذا الشيء خلاها تتمرد على قوانين أهلها وتتمرد على البيئة اللي هي موجودة فيها، لأن البيئة لها أيضا دور كبير في تنشئة المراهق، والمراهق تكون مشاعره مضطربة، فممكن إنه يكون حزين، وممكن إنه يكون فرحان، وممكن إنه يقع بالحب على باله إنه حب، ولكن هو أصلا مو بحب، وإنما هي عبارة عن عواطف تكون متلخبطة يوجهها نحو شخص معين. وهذه المشاعر المضطربة تخلي المراهق دائما في حالة هيجان وتمرد، وهني يظهر دور الأهل، فلازم يقفون بجانب هذا المراهق ويشجعوه على أنه يلجأ لهم لما يحس بأي مشاعر غير مفهومة بالنسبة له، حتى يقدرون يلاقون الحلول مع بعض، أفضل ما أنهم يمارسون على المراهق الدور الدكتاتوري اللي هو اتباع الأوامر فقط بدون نقاش. ولازم يحترمون مشاعر المراهق ويتقبلون مشاعره ويحتضنونه. ولكن بعض العوائل خاصة المحافظة دينيا ينشئون أطفالهم في بيئة نفذ ولا تناقش، بمعنى أنهم يغرقونهم بالتعاليم الدينية ولكن بدون نقاش، وهذا الشيء يسبب للمراهق الشك بهذه التعاليم الدينية. فأفضل طريقة علشان المراهق يلتزم بكلام أهله هو أن أهله لازم دائما يتناقشون معاه ويتقبلون آراءه بكل طيبة ولطف، ويحاولون أنهم يقنعونه بالدين بالطرق الصحيحة وبالطرق اللي ما تسبب عليه ضغط، وما يستخدمون طرق الجبر أو التهديد، ويقدمون له الأدلة والبراهين على كلامهم، أو يفهمونه بطريقة لطيفة إن هذه التعاليم الدينية هي اللي راح تحفظك وتحميك، وإن الرب موجود بحياتنا وهو الوحيد اللي مسؤول عنا، نحن لازم نأدي واجباتنا نحوه علشان هو يرضى علينا ويعطينا الشيء اللي نتمناه.
فبهذه الطرق يقدرون الأهل يوصلون هذه المعلومات للمراهق حتى لا يخرج عن هذه التعاليم الدينية وينفر منها أو يكرهها. لهذا السبب نحن نشوف أن بعض المراهقين لما يزيد عليهم الضغط من الأهل أو من المجتمع اللي هم عايشين فيه راح يحس نفسه إنه منبوذ أو غير مأخوذ برأيه، أو كأنه ما له أي اعتبار، أو ما له وجود أو دور في عائلته، أو ما له شخصية، أو ما عنده قيمة. وهذا الشيء راح يزرع بداخله نوع من الحقد والكره على الأهل، لأنهم ما قاعدين يتجاوبون معاه بالطريقة اللي هو يبيها، وهذا يدفعه إنه يفكر إنه يتخلص منهم. فقسم منهم يتخلص من أهله عن طريق الهروب من المنزل، قسم منهم يفكر إنه يسبب مشاكل كثيرة عشان يحط أهله دائما بورطة فيجبرهم إنهم يسمعون له، وقسم منهم يرتكب جرائم مثل صاحبة قصتنا إيرين اللي أصلا ما شعر بالندم لأنها حاولت إنها تتخلص من الضغط اللي كانت شاعرة فيه واللي ما كانت ملاقية له علاج. والأب تيري رغم إنه سامح بنته بالنهاية ويقول إنه لازم نتسامح ونغفر أخطاء بعض، لكن هذا ما كان الحل الصحيح. الحل إنه كان من المفروض من البداية إنه يتجاوب معاها ويكون لها صديق، والأم كذلك كان لازم تكون لها صديقة ويحاولون يفهمون دوافعها وأهدافها وشو هي احتياجاتها ورغباتها، حتى يصير بينهم نوع من التواصل المبني على التعامل الصحيح بين الآباء والأبناء لين يتجاوزون فترة المراهقة عشان يكونون بحالة صحية ونفسية ممتازة تماما بدون ما تتشكل عند المراهق رواسب أو يمر بحالة الاكتئاب أو يصير عنده حالة نفسية. فمن الضروري جدا للآباء إنهم يفهمون أن التعاليم الدينية ليست كافية في تربية المراهق. ولين هني أكون خلصت لكم القصة، أتمنى أنها تكون عبرة للجميع. كنت معاكم شهد محمد، أشوفكم بفيديو جديد بإذن الله. شكرا لكم، مع السلامة.